شو هاد؟ شو هاد اللي بيطلع؟ ايش هذا اللي طلع؟ يا الله، دخان وردي. يلا يلا لازم نهرب. يا الله محلى هذا المكان، كتير كتير حلو. مين هذا اللي هون؟ مين هذا اللي لونه أزرق؟ مين بعرف أنا لونه أزرق؟ بعرف سونيك، بس هذا أكيد مو سونيك الطيب. سونيك الطيب ما بكون هون، هذا سونيك الشرير. خليني أحكي لأيمن ورحمة بسرعة. طلعنا اليوم أنا وميمي ورحمة وبدنا نستقبل شفا، هي قريبة من هون. باص المدرسة شو جابه هون رحمة؟ ما بعرف يا أيمن. باص المدرسة شو جيبه هون؟ على فكرة هذا الباص الشرير، هذا الباص الشرير. باص الشرير. شو شفا؟ شو مالك يا شفا؟ أهلا وسهلا، شو فيه؟ أنا كنت هون بتمشى وشفت سونيك الشرير. شو؟ شفت سونيك الشرير. سونيك الشرير؟ متأكدة؟ شفته. وين وين وين؟ تحت. مستحيل، خليني أتأكد. تعال تعال يا أيمن، لازم نعرف. استني استني استني، كيف سونيك الشرير هون؟ يه يه جد هاد؟ فعلا مين هاد؟ قاعد يأشر. هذا شكله سونيك الشرير. هو سونيك الشرير. يا الله، لازم ننزل عليه يا رحمة. يلا يلا يا أيمن، يلا يلا بسرعة. استني استني، وين راح؟ دخل دخل هناك. طيب ليش قاعد يحرس هذا المكان؟ أنا مش عارف. أكيد هذا المكان فيه إشي يا أيمن. أكيد هذا المكان فيه شيء، فيه هون لغز لازم نحله. هي سونيك دخل جوا. يلا يلا يلا، خلينا ننزل عليه بسرعة. يلا شفا، يلا يلا بسرعة. الكل يعمل like ويكتب الله يحميكم، اكتبوا بال comment الله يحميكم، ولايكات للفيديو يا جماعة. يلا لايكات لايكات. يلا يلا انزلوا بسرعة. يلا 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 يلا. الكل يعمل like يا جماعة. لازم نعرف ايش في تحت، لازم نكتشف السر ونفهم ايش قاعد يعمل تحت. wow، شوفوا شوفوا الازهار. شو بتتوقع؟ على فكرة المكان جميل، بتوقع انه قاعد بحرس مكان، يعني في هون سر. سر ايش هو السر؟ انا ما بعرف. معقول مكان ما بدهم ايانا نعرفه؟ yes اكيد. شو رايكم متابعين، صح؟ هاي في محمد ولما كتبوا صح بال comment. الكل يعلق عشان اقرا تعليقاتكم. يلا بسم الله. يلا يلا يلا. طبعا يا جماعه شوي شوي. بعد ما يخلص الفيديو هي في بالتعليق الاول رابط قناه ال gaming، عملنا قناه gaming منفصله عن القناه الرسميه، تمام؟ بالتعليق الاول بس ينتهي الفيديو الكل يشترك فيها. يلا يلا خلينا نشوف سونيك. بسم الله. هو اجى هون صح ودخل جوا. وين راح؟ شوفوا كيف المكان مغلق. طلع طلع فيه في اثار اقدام. استنوا، شايفين اثار الاقدام؟ وفي اكثر من حدا يا ايمن. طلعوا طلعوا يا جماعه، في هون اثار اقدام غريبه جدا. معقول هاي رجل هاجي واجي؟ معقول؟ ما بعرف، انا ما بعرف، تشبهها كثير. شوفوا هون في اثار اقدام غريبه جدا كبيره، مبين عليها غريبه جدا. طلعي طلعي هون في اثار اشياء يا ايمن، اقدام يعني. في اشي هناك غريب. وين؟ تعال تعال، بس خلينا. شفا انت خليكي هون مع ميمي. شفا انتبهي وخليكي هون مع ميمي. okay. بس خليكي قريبة منا يعني. okay. وانا ورحمة راح نروح نستكشف من هناك. يلا يلا يلا. بسم الله بسم الله بسم الله. يا الله المكان كثير غريب. طلع طلع حاطين اشواك عشان ما نوصل صح للمكان. في هون اشواك واشياء طلع. هيك بتعيق الطريق. رحمة شوفي كيف المكان ضيق كثير يا ايمن، عشان هيك ما بدهم حدا يعرف. بس انتبهي بلاش سونيك فجأة يهاجمنا. يلا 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 يلا. انتبهي، هذا كثير كثير شرير. بسم الله. شايف انا بعرف انه شرير. المكان كثير ضيق يا ايمن. مكان ضيق. شو هذا؟ ايش هذا؟ بسم الله بسم الله بسم الله. رحمة شو هذا؟ نفق؟ معقول؟ بس مسكرينه. هذا مسكر. هذا نفق بس مسكر. تعال خلينا نشوف. طيب ليش مسكرينه؟ ايش السبب؟ إلا ما نوصل لإشي يا ايمن، الا ما نوصل لشيء. يلا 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 يلا. يا رب يا رب يا رب. بسم الله بسم الله. طلعي في هون علامات غريبة. يي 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 رحمة. شو؟ هذا نفق. استني استني استني، لا تقربي من النفق، بلاش يهاجمنا حد او سونيك او شيء. استنوا يا جماعة، الكل يعمل like ويكتب بال comment الله يحميك يا ايمن. لازم استكشف هذا النفق. okay طلعوا طلعوا، عميق جدا يا عميق جدا جدا جدا. راح اقرب عليه واشوف ايش في جواته. تمام؟ يلا يلا okay. شفا انتبهي، رحمة انتبهي. يلا يلا خليكم منتبهين منيح. okay okay okay. بسم الله. يلا لازم استكشف المكان. ايمن. شو هاد؟ شو هاد اللي بيطلع؟ ايش هذا اللي طلع؟ يا الله، دخان وردي. طلعوا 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 من النفق. يا بعدي ميمي عنه. في دخان وردي طلع. يا سونيك هناك، هي سونيك، هي سونيك يا رحمة. لا تخافي رحمة، هي سونيك جاي باتجاهنا. يا ايمن معقول هجمنا، قاعد يركض. شو هذا الدخان الوردي يا جماعة؟ الكل يعمل like ويكتب الله يحميكم. اهرب يا ايمن، لازم نهرب، لازم نهرب، يلا بسرعة بسرعة هروب. يا الله، موضوع كثير غريب. طلعي سونيك وقف عند الدخان الوردي وحط ايده على راسه. شكله هذا المكان فيه حدا جوا. يا ايمن شو اللي مين اللي محبوس جوا؟ احنا مش عارفين. الله يستر، الله يستر، الله يستر. ليش هيك سونيك عمل حركات غريبة ومتضايق كثير؟ شو اللي بيصير؟ شو بتتوقعوا يا جماعة؟ شكله كان ما لازم نروح من هناك. ما لازم نروح من هناك، بس أنا لازم أكتشف إيش سر النفق. يا أيمن بيهدد فينا سونيك، والله لا أفرجيك يا سونيك، ما راح تعمل شيء، وأنا راح أجيك بعد شوي، استناني. يلا جايك، تعالوا تعالوا، لازم نضيعه وأرجع أشوف النفق إيش يخصه. أنا عندي فكرة. إيش؟ بتعرف شو؟ أنا وشفا بالله سونيك. يلا وانت بتروح. يلا حاولوا حاولوا اشروا له بسرعة. يا ايمن. طيب يلا يلا لهو لهو. يلا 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 بسرعة روحوا. يلا يلا. يا رب يا رب انهم يقدروا، يا رب انهم يقدروا. اكتبوا في ال comment يا رب يقدروا يلهوه. لازم نكتشف سر هذا المكان، وبدي اعرف ايش هذا الدخان الزهري اللي طلع. يا سونيك. سونيك. ممتاز ممتاز، هيهم قاعدين يلهوه. انا راح اروح من الجهة المقابلة من هناك. تعال تمام؟ تعال. وهي سونيك شكله راح يجي باتجاههم. يلا بسم الله. هي سونيك قاعد يتحرك، قاعد يتحرك، شايفينه؟ يلا ممتاز ممتاز. يلا يلا يلا، بسم الله بسم الله. يا الله يا شفا، شو بتتوقعي هذا الدخان الزهري اللي طلع؟ أنا زي زيك ما بعرف، بس أيمن رح يكتشف الموضوع، أكيد رح يحكي لنا. المشكلة إنه لهسه قاعد يطلع الدخان، أنا مش عارفة شو هذا، غريب كثير. أنا كمان. عادي، هي أيمن بيروح يستكشف الموضوع ويحكي لنا. يا رب يا رب أيمن يعرف شو السر. الله يحميك يا أيمن. يا الله، عن جد الموضوع كثير كثير غريب. أنا أول مرة أشوف دخان بهاي الطريقة، هيك بيطلع فجأة لما حد يقرب على هاي الحفرة أو هذا النفق. شيء كثير كثير غريب صراحة، غريب الموضوع. رحمة وشفا قاعدين وبيحكوا مع بعض، بس أنا حكيت لهم يلهوا سونيك، ليش ما لهوه؟ أنا مش عارف صراحة. يلا يلا خلينا نشوف شو بدنا نعمل. بسم الله. يلا يلا يلا. مين هذا؟ سونيك؟ شو جابوا هون؟ جاي باتجاهي وقاعد يهاجمني. أنا لازم أهرب، لازم أهرب. يا الله. رحمة رحمة، ايش في أيمن؟ اسمعي اسمعي، شو صار معك؟ عرفت شو النفق؟ يا رحمة مش حكيت لكم لهو سونيك؟ طب احنا حاولنا نلهي بس اختفى. اختفى، هو صار يهاجمني، بتعرفي هذا الحكي؟ عن جد بتحكي كيف؟ ايوه، وانا ما اكتشفت شيء ولا قدرت انزل اصلا. اول ما نزلت هناك هو صار يهاجمني ويلحق وراي. تعالوا بسرعة. يلا يلا لازم نهرب، لازم نهرب من هون. رحمة رحمة، اي ايمن اسمعي شفا، لازم نلاقي طريقة لأنه هاي المنطقة كثير محظورة وفيها أسرار. أيمن شكلها هاي المنطقة المحظورة لسونيك، عشان yes هيك لازم كل المتابعين يعملوا لايكات للفيديو، وصلوا الفيديو 200,000 like، واكتبوا تعليقات كثير حلوة. تمام؟ والمرة الجاية يا جماعة راح أكتشف هذا المكان لما يضعف سونيك بإذن الله. لا تنسوا تروحوا على قناة الألعاب، هي الرابط في التعليق الأول المثبت. سلام، bye. سلام.